بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. صدق الله العظيم. لا قال ولا الآخر غير القميح أولى ولا سوف يعطي ربك أترضى ألم يجد يتيم فأغنى فأما اليد فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق